على سلامتكم. اليوم 26. اول حاجة باش نعملوا شوربة الشعير. حطينا كالعادة بصل، فحات المعتادة، راس الثوم هذاك لازم، راس صغير مش كبير، واللحم، وحطينا شوربة الشعير بعد ما غسلناها. حطينا الكلافز، نوطيو عليها النار ونخليوها تطيب سله سله. هوني باش نعمل مصلي بالدجاج. عملت البطاطا رونديلات، الطماطم حطيتها في ماء يغلي، نحيت لها القشرة نتاعها، قسمتها على اثنين وحطيتها كيف ما قاعدين تشوفوا. باش نحط اللحمات وبعد نفوح كل شيء مع بعضه. الفاح ساهل، شوية كليل، شوية زعتر، كركم، فلفل كحل، ملح، شوية تابل وكرويه زاده. باش نحط لهم عصير نص قارصه مع كاس صغير ماء وشوية بصل râpé زاده والزيت بالطبيعة. باش نخلط كل شيء مع بعضه. بعد ما حطيت لهم كاس الماء قلت لكم نخلط كل شيء ونصب الصوص فوقه وندخله. الفلفل قصيت الجرينات على اثنين، اما مش توا باش ندخلهم خاطر يتحرقوا، باش ندخلهم اخر حاجة بعد ما تطيب بالبطاطا ويطيب اللحم زاده. ما ننساوش ترونشيت القارص. هوني الشوربة يلزمنا نتفقدوها باش ما تلصقش في القاع. اذا كان نجحت من المرقه ياسر نزيدو شوية. هوني حطيت نغلي فيه شوية ماء باش نزيد عليه شوية ملح ونحط البطاطا بعد ما قصيتها des cubes. هذه سلطة بطاطا. باش نفوح هريسه عربي، شوية كمون، زيت زيتونه وعصره قارص. هذا فاح السلطة. مانيش باش نزيد الملح على خاطر déjà حطيت فيها وهي تتسمط الملح، donc هي مالحة. اذا كان نسيتو ما حطيتوش الملح حطوا في l'étape هذه. هيك هو، خليوها تبرد. انا الغلطة ما خليتهاش تبرد، حسيتها هطهطت هكا شوية كي حركتها. زيدوها شوية معدنوس، زيدوها شوية طن. وحضرت هوني طابت البطاطا واللحم. حطيت الجرينات الفلفل. لاحظت اللي الصوص نجحت فرد مرة، ما عادش فيها صوص، الفلفل مش باش يلقى فيش يطيب، donc زدت شوية ماء مغلي، شوية بركة مش برشا. شوفوا الالوان محلاهم. انا الطبق هذا يعجبني على الوانه. هاكا حركوه شوية باش كل بلاصة في الطبق تاخذ شوية صوص. الشوربة حضرت، ال plat نتاعنا تاع المصلي حضر ça y est. سلطة البطاطا زدناها الطن باش نحطوها في الصحن، باش ندريسيوها في الصحن، نزيدو عليها شوية زيت زيتونه، شوية كبار، شوية زيتون. كان حبيتو تصمتوا عظم تزينوا بيه، والا تقصوه ترونشات صغار هكا des cubes، تخلطوه في وسطها البطاطا ومن بعديش بديكش تخلطوها. هوني السلطة الخضراء كالعادة، فما حتى شيء جديد فيها. شوية فقوس، طماطم، خس، ماي.